السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ أنا في نعمة والحمد لله. وكما كنتوا تشوفوا اليوم جيتكم بهاد la vidéo اللي نتمنى تنال إعجابكم ونفيدكم بها يا رب. وقبل ما نبدأ نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والتسليم. وشوفوا لهنايا يعني بديت لكم من الفجر. هنا كنت bien sûr نضت انا وبنتي صلينا الفجر، ومن بعد ما صلينا جينا ندير لاتاي. قالت لي ماما اليوم لاتاي به، قلت لها حاجة ما تسعجيك، تعرفوا مرة تحضر مرة تغيب. قلت لها mais بصح معليش له ليه ندير فطير نوجدو. قالت لي لا لا ماما خليها عليا، انا درت لاتاي وهي جات وجدت لنا هذا ال biscuit roulé. سبحان الله والله غير في رمشة عين وجداتو وحطاتو وشربنا به لاتاي. نقولها بنتي يعطيك الصحة وربي يخليك ليا ويطول لي في عمرك إن شاء الله. ولهنا اللي راهي مهتمة بالوصفة تخلي لي في التعليقات، راح نشاركو معاكم في فيديو مفصل إن شاء الله. ومن بعد ما شربنا لاتاي والحمد لله يا ربي اتكلنا على الله. يعني كما راكم عارفيني انا وبنتي دايما هي تروح الجهة وانا نروح الجهة، بعدها نتلاقاو. هي بدات بال salle de bain وانا رحت للكوزينه. وشوفوا لهنايا غسلتها كما نعرفوا ال salle de bain يوميا تنغسل lave-mains هذاك يوميا، وال sanitaire اكرمكم الله كذلك يوميا. شوفوا لهنايا بعد ما كملتها عطرتها لهنايا، وانا كنت في الكوزينة مع الفطور. كما تعرفوا نهار الجمعة دايما يكون الطعام. لهنا درت مسفوف بالجلبانه هنايا، اني ما شاركتوش معاكم parce que كامل نعرفكم فحلات وتعرفوا للطعام. لهنا تاني كذلك اني درتو بلا جلبانه، انا ولادي كل واحد كيفاش يبغي. هاليكم لهنا بعد ما فطروا، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. هاني جيت نشارككم قهوة العصر. يلا نبداو بسم الله وعلى بركة الله. واللي عشاق الشوكولا هاني درت لكم cake marbré. واش درت لهنايا في récipient؟ راني درت زوج حبات تاع بيض، نص كاس سكر، وكذلك la vanille، وضربت لهنايا غير بال fouet برك. واللي تحب دير ال batteur دير ال batteur. هاي معايا اسيل لهنا راهي تعاون فيا. قلت لكم خلطت مليح بال fouet حتى بدا يذوب لي هذاك السكر. بعدها ضفت عليه نص كاس تاع الحليب. وهنايا ضروري ديروا الحليب مور البيض والسكر باش السكر هذاك يذوب مليح. شوفوا اسيل بنت بنتي اي تعاون فيا، قالت لي ماما خليني انا نعاونك. هي قلت لها روحي معليش غير باش تتعلم بنتي. هاي لكم لهنايا. وبعدها اني ضفت نص كاس نتاع الزيت وخلطتهم مليح مليح. وبعدها اني ضفت الفارينه، والفارينه ما ديروش كيما انايا، ديروا غير بشوية برك. اني درت وفاتني ال paquet، فرغت بزاف، اني عاودت نقصت منها. وضفت معاهم كذلك paquet تاع levure chimique وخلطت مليح. شوفوا حتى كي نديرو هكا رقم 8 يولي يبان. شوفوا اسيله زادت لي الجوز لهنا، والجوز لهنايا اختياري، انا كنت زدت ال pacane لهنايا. واللي يحب يدير كاوكاو يدير كاوكاو، واللي ما عندوش يقدر يستغنى عليه. وبعدها جبت الكيك، اني درت فيه الزيت وسوبودريت عليه الفارينه باش ما يلصقناش، وخليت شوية فرخت هذيك l'appareil، وخليت شوية غير شوية ماشي بزاف كما راكم تشوفوا، وضفت لها شوية نتاع الكاكاو. وشوفوا هاني درتها في الوسط لهنايا، ما درتش بزاف. وشوفوا كي ديروا الكاكاو الا نشفت لكم ضيفوا غير شوية تاع حليب، ما تكثروش بزاف، قسمه تخفوها هذا ما كان. وبعدها اني درت شوفوا ب la statue هكذايا تيك في الوسط اني سقمتها. و bien sûr يكون ال four مشعل على 160 درجه، وكل وحده تعرف ال four ديالها. ودرتو يطيب. وشوفوا بعد ما طاب لي كيفاش تحمر وجا ما شاء الله. وشوفوا لهنايا هاني جبت البلاطو اللي حنقدموه فيه، هاني درت papier باش ما يعرقناش، parce que انايا هنايا راهو سخون، علاه درتو سخون، حطيتو سخون باش كي ندير الشوكولا تنطلق. هاني درت لهنايا chocolat à tartiner، ها ليكم لهنا شوفوا لي نديرها من الفوق. عليكم شوفوا ولا هنايا نتوما واش بغيتو. يعني شوفوا انا نعطيكم الفكرة والاختيار يبقى لكم نتوما. شوفوا اللي عندها chocolat à tartiner دير هكذا كيما راني درت انايا، واللي ما عندهاش تحب دير confiture ودير noix de coco، بغيتو كاوكاو، بغيتو تشوفوا الشيء اللي كان موجود عندكم، الجود بالموجود. ولا هنا كيما انا يعني درت الجوز، درت ال pacane الداخل، هاني ضفت زينتو بال pacane من الفوق. هاي لكم شوفوا اسيل هاي معايا، قلت لها معليش بنتي خدمي باش تتعلمي. وشوفوا لي هاو لكم الشكل النهائي ديالو. شوفوا صدقوني غير جا خفيف وجا ما شاء الله. شوفوا عشاق الشوكولا راني خممت فيكم اليوم. هاي لكم لهنا شوفوا كيفاش جا، صدقوني غير جا ما شاء الله. وشوفوا دوك نقسموا معاكم. شوفوا هاي لكم شوفوا ما شاء الله. واللي خلاو لي تعليقات شوفوا نقول لكم يعطيكم الصحة على التعليقات نتاعكم الإيجابية، وقلت لكم انتوما اللي راكم تحفزوا فيا باش راني نزيد أكثر وأكثر. واللي خلات لي تعليق شباب يعني دليل هذا على طيبة قلبها. ونقول لكم بارك الله فيكم وربي يجازيكم ان شاء الله. وشوفوا لي لهنا كيفاش راني قسمتو، هاي لكم لهنا شوفوا والله صدقوني غير جا ما شاء الله ما شاء الله. يعني جربوه ورجعوا لي بالخبر. ها لكم لهنايا ولهنايا ما بقى لي غير نقول لكم لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع نهار اليوم وعجبتكم وصفة اليوم. واللي عجبها la vidéo ما تنساش تدعي لي غير بدعوة الخير برك، ما نسحق والو، دعوة الخير برك. والى الملتقى.